السلام عليكم بنات، شلونكم؟ إن شاء الله كلكم تكونون بخير. اليوم راح أسوي وياكم مرقة القرنابيط. راح نحتاج بيها اللحم وبصل والقرنابيط بس. هذا القرنابيط اللي جمدته وياكم ذاك اليوم، شفتوا الطريقة مالته. وبعده يعني أصلا عبالك فريش. واللحم والبصل. أول شي اللحم راح أسلقه. هاي اللحم هياته راح أسلقه هسه بنات نحمس البصل. هسه هاي البصل انحمس فوق اللحم. انحمس سوا. ندير فوقها هاي خاشوقة معجون شوية أزيدها بعد. طيب اطلع ثخينة. نسويهم هسه راح ادير القرنبيط. طلبة واحدة مرقة حتى ما ينمرق. ندير المي. قد ميتين. ندير لنا ملح. شوي هنا نخلي بهارات مال جدر، البهارات مشكلة شوية مو هواي، يعني تقريبا أقل من نص خاشوقة شاي. هسه نتركه يفور. هسه استوت المرقة. شوف شلون صارت ثخينة. القرنابيط كله استوى كامل. حافظ على شكله ما ممرود حيل. شوف طفي النار خلاص. هاي مرقة القرنابيط خلصتها.
وهذا غدانا، وسهمكم العافية. إذا عجبكم الفيديو سووا لايك واشتراك للقناة وتعليق حلو من عندكم. مع السلامة.